بصفة عامة، ثم ينتقلون إلى الجهة الثانية، الغربية، عند الشجرة الثانية هذه توجد جوار نيل الحبلة جبل الشراحيل. ثم ينتقلون إلى الشارع العام، ننقلهم بالسيارات الخاصة، صوالين وجيوب وهايلكسات، وهذه يعني حركة لا توصف يعني بكثرهم. والمنطقة هذه هي المنطقة التي يتواجدون الرسل عليها من جهة الرقم والعفرة على طريق الغلسي والطريق مناخل وطريق المرباح. المهم احنا صراحة يعني محتارين في الوضع هذه، كما بلغنا ان الجهة مليئة بالمجهولين المتسللين من الاثيوبيين، بحيث ان كانوا يرافقون الحوثي في بعض العمليات زي حفر الخنادق ونقل المعدات ونقل الذخائر والاسلحة. لذا نرجو من المسؤولين بالمنطقة الانتباه لهذه المنطقة واحداث فيها مراكز دائما وابدا ليل نهار على انهم يقطعوا دابر هذه المشكلة الكبيرة. هذا ما لدينا، ولكن تحياتي اسعد سلمان احمد الشراحيلي الفيثي والمصور حسن اسعد الشراحيلي. والله ما شاء الله يا أخي، بصفة عامة هذه لا يتصدق الإنسان أنهم يتواجدون في الحدود السعودية، وبالأخص بحيث أنه يوجد جبهات في الحدود الشريط الحدودي بالجنوبية، ولكن زي هذه المتواجدين كيف لو يخشون الحوثيين من هذه المنطقة بصفة لولا المتسللين كانوا بيحتلون المنطقة بصفة عامة. أرجو من الجميع المسؤولين في المنطقة، المحافظ ومدير الشرطة ومدير المجاهدين ومدير الحرس، متابعة هذا الوضع، الحيث أنه وضع لا يحمد عقباه. هذا ما لدينا، وتفرج انقل التصوير على المنطقة. ممكن حوالي 30 حرمة، والرجال يفوقون 200.